بالفترة الأخيرة كتر الحكي عن انفصال مناطق بلبنان مثل البقاع وطرابلس، بس الحقيقة المشكلة مش بالجغرافيا اللبنانية، المشكلة بالنظام السياسي والدستور اللبناني يلي لازم يوضح كل شي ويحمينا كلنا. نحن بأمس الحاجة لدستور جديد واضح وعصري ينص بصراحة وين حدود لبنان، مش بس تنصيص المتعارف عليها دولياً. نحن عنا مخاطر حدودية حقيقية بالشمال، بالبقاع وبالمياه الإقليمية، ولهيك ما بقى يكفينا الحكي العام، لازم نرسم حدودنا بالدستور وبالإحداثيات الدقيقة مثل GPS، النظام العالمي لتحديد المواقع. الدستور العصري مش بس ورقة، هو مشروع وطن بيحول الشعب من جماعات مشتتة لأمة وحدة، وبيزرع طمأنينة وبيشيل الخوف وبيبني شرعية.